هذا الفيديو بيه درجتين ثابتة بالوزاري. شلون تعرف الاستفهام حقيقي لو مجازي من يجيك بالوزاري؟ تصير حرامي، تبوق الجواب من صيغة السؤال. اذا لقيت بالسؤال ما غرض الاستفهام، ما افاد الاستفهام، ما تضمن الاستفهام، الى ماذا خرج الاستفهام، هاي كله مجازي. بس لما تلقى ما نوع الاستفهام هذا حقيقي. اذا لقيته حقيقي، اسماء الاستفهام كلها نوع تصور، حروف الاستفهام همزه وهل نوع تصديق، بس شغله واحدة، الهمزة وياها ام تصير تصور. زين استاذ، واذا مجازي؟ بسيطة، المجازي لو نفي لو تعجب، بس شلون تعرفه نفي وتعجب؟ تعال اقول لك، اقرا النص، اذا مستحيل يصير هذا معناته نفي، واذا ممكن يصير او صار هذا معناته تعجب. مثلا قال تعالى: هل يستوي الاعمى والبصير؟ هسه الاعمى والبصير يساوون؟ طبعا لا، معناته نفي. قال تعالى: ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق؟ هسه الرسول ياكل الطعام لو ما ياكل الطعام؟ اي طبعا هذا حدث وصار، اذا يفيد التعجب.